والآن أود أن أدعو مؤمن عبد الرحمن من الصف الثاني من القسم الخصوص للصعود إلى هنا وإلقاء خطبة حول الموضوع الإسلام دين القوة. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان من لا يتمكن في مكان ولا يجري عليه زمان، متعال عن الحدود والغايات والأركان والأدوات ولا تحويج الجهات الستة كسائر المحدثات، موصوف بصفات الوحدانية، منعوت بنعوت الفردانية، ليس كمثله أحد من البرية، قديم بلا ابتداء، دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه ولا غالب لأمره، والصلاة والسلام على عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى الذي هو خاتم النبيين وإمام المتقين وسيد المرسلين وحبيب رب العالمين، هو مبعوث بالحق والهدى وبالنور والضياء. أما بعد، أيها الإخوة، حديثي معكم اليوم الإسلام دين القوة. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. نزلت هذه الآية والإسلام في مرحلة الطفولة، لم تكن له دولة، وهو محصر في الجزيرة العربية ومحتصر في العرب، والعرب يعيشون في خصاصة من العيش وفي ضيق من الدنيا، ولا تصوير أبلغ وأدق ذلك من قوله تعالى: واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس. أيها الإخوان، وبالعكس من ذلك كان الروم والفرس سادة العالم لما كشف الله عن بصيرتهم ورفع الغطاء عن عيونهم، وصاروا ينظرون إلى هؤلاء الأشياء في أصلها وحقيقتها، وصاروا ينظرون إلى حقيقة الإنسان. وما هي حقيقة الإنسان؟ ليست حقيقة الإنسان أن يأكل ويشرب ويرتع ويلعب، وإنهم لما عرفوا حقيقة الإنسان عرفوا حقيقة الإيمان، وصاروا ينظرون إلى ما فوق هذه الأرض، وصاروا يستخفون ويستهيون بهذه المظاهر الخداعة ويستهيون بهذا السراب الخادع، وصاروا ينظرون إلى الدنيا كطيور ساجعة مترنمة في قفص من ذهب، القفص مهما كان ذهبيا مهما كان واسعا فإنه قفص. أيها الحاضرون، هكذا تجلى للعرب لما خرجوا من جزيرتهم يفتحون العالم لا ليملكوه بل لينقذوا البشرية من أعدائها، ولما خرجوا ليخرجوا الناس من عبادة الناس إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، هانت عليهم هذه المظاهر وهانت عليهم هذه الدول، فخرجوا إلى هؤلاء وسخروا العالم لا ليملكوه ولا ليحكموه، ولكن ليحنوا الجباه والرؤوس أمام الله، وليدخلوهم في حظيرة الإسلام، في حظيرة العدل السماوي، في حظيرة عقيدة التوحيد. أيها الحاضرون، الإسلام دين القوة. الإسلام قوة في الرأس، وقوة في اللسان، وقوة في اليد، وقوة في الروح. هو قوة في الرأس لأنه يفرض على العقل توحيد الله بالحجة، هو قوة في اللسان لأن البلاغة هي معجزته وأداته، هو قوة في اليد لأن موحيه هو الحكيم الخبير، هو قوة في الروح لأنه يمحس جوهرها بالصيام والقيام والاعتكاف والارتياذ والتأمل. أيها الحاضرون، حقا الإسلام دين القوة ودين الحياة ودين الكفاح والجهاد ودين التمكين والعزة ودين النظافة والطهارة ودين الرحمة والإخاء ودين الهناء والرخاء. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.